سليمان، مدير تجاري بشركة برستيج لصناعة الدهن، مختصين في كل ما هو peinture décorative. من غير فخر نقول لك on est leader في تونس في ال peinture décorative. كل عام نتبعوا ونشاركوا في المعارض الكلية في كامل الجمهورية. كل عام ديما ثم des produits جدد، كل مرة كما تشوف ثم برشا حاجات اللي توا ما زالت كي خرجت توا 2015، ما زالت ثم اللي خرجت معناتها في fin 2014. ديما à l'échelle mondiale نتبعوا في اللي ثم جديد. on est en train معناتها قاعدين نستاسعوا في كامل الجمهوريه، نحبوا نقربوا الحرفة نتاعنا، معناتها نحلوا في des showrooms في كامل الجمهوريه. حاليا توا في صفاقس ثم deux showrooms exemple، في صفاقس ثم في بوعصيدة ثم في تنيور، حلينا عندنا في الخزامه، عندنا في قصر هلال، عندنا في تونس، في ريانا، معناتها partout قاعدين نحلوا في كامل معناتها في كامل الجمهوريه، جربه، قابس، قاعدين زاد encore في بنزرت، في باجه. نحاولوا معناتها باش نقربوا le maximum في les produits تاعنا، والحمد لله معناتها ماشيين معناتها في ثنيه صحيحه، و les produits تاعنا ضرب صدى معروف. شركة عندها خبره قديمة برشا، عندها اكثر من 15 سنة معناتها خبره، متكونه معناتها من كان من السيد رئيس المدير العام، خبره ما شاء الله، ولد صنعه معناتها صاحب صنعه، ما نقولش ولد صنعه، صاحب صنعه في ال peinture. ال laboratoire نتاعنا، les ingénieurs اللي عندنا في المعمل ناس متكونه، ناس عندها formation كاملة معناتها على ال peinture décorative الكل. والحمد لله معناتها on essaie le maximum، خدمتنا الكل هي ال satisfaction تاع ال client le maximum. المهم ال client الناس الكل تبدا فرحانه، ال client الحمد لله à ce jour لاباس والحمد لله، وان شاء الله ربي معنا. ان شاء الله نخدموا زاد حتى لبرا، نصدروا لبرا، نخدموا مع ليبيا، نخدموا مع الجزائر، معناتها نخدموا نصدروا، عندنا تصدير.